مرحبا، أنا سجا، زميلي محمد. نحن ابتكرنا فلتر مي. فلتر مي هو عبارة عن فلتر مي، عبارة عن حطينا أول شي مصفاي، فوق المصفاي حطينا قطن، فوق القطن حطينا بشكير، فوق البشكير حطينا بحص ناعم وبحص خشن. وهلا كيفية آلة الجهاز. أنا اسمي عبد المجيد، ابتكرت شاشة عرض مكونة من صندوق وعدسة وهاتف.